السلام عليكم، ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ انا النهارده في المزرعه ومحتاجه اوصل كل حيوان بالظل بتاعه. ممكن تساعدوني؟ يلا نبتدي باول حيوان، الحصان. يا ترى فين؟ احسنتم، يلا بينا نوصل يا اصحابي. تاني حاجه معانا الحمار، يلا نوصل. هنوصله بإيه؟ أحسنتم، برافو يا أصحابي، يلا نوصل. تالت حاجة معانا البقرة، هنوصلها بإيه؟ برافو، أحسنتم يا أصحابي. خامس حاجة معانا الماعز، هنوصله أيوة بدي، برافو شطار يا أصحابي، أحسنتم يا أصحابي.